بالله دقيقة. اي بعد. والله ما حطها. والله يلا يا احمد. ولا واحد يجي مكانه. حطها ترى. واحد يجي. بيصير. اشكالك هذه وايد. ما عليك يا رجال، راسه ترى في وحده صحيح، في رجال طول العرض ابو عيال وتخاف من في انا ما راح يصير لك شيء، انت يعني ميت. على بالك خلاص. خلاص يعني انتهى. خلك جالس. ما حد ميت قبل يومه. يا اخي تفاءل بالخير، يمكن ما تموت. انا مركز الحين. اموت عند نار ولا اموت عند بتموت عند نار وفي صالح. ابعد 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 تعال عشان في صالح المرة هذه بس. بسم الله. لا ابو محمد، ابو محمد كذا كذا لا كذا كذا كذا. مسجل. استريح والله بالحق. واحد يجي يا اخي والله والله ظلمتني، تني اقنص والله اقنص والله. يلا جرب. لا والله ما تقنص. واحد يا اسعد تعال. شوف الناس اللي قلبها اشجاع. اخلص لا لا بسرعة يلا لا يموت قبل يومه، قبل يومه. من بين روسهم، من بين روسهم. يلا صالح. من بين روسهم. حط الكوب في النص عشان يجيب. يا اخي راعي. يلا اتحداك تجيبها بالكوب. اتحداك تجيبها بالكوب. يلا بسم الله. يلا اتحداك تجيبها بالكوب يا صالح. يلا. والله صعب المرحلة من هنا الوجه. والله يلا من بين الحدايد. من بين. بالله عطى واحدة في الهواء. حتى شوفوا في الهواء. صالح في الهواء. في يلا. لا اصبر. لا صالح اغلط. لا يا اخوي اصبر. الله يهديك. والله مصدق. هذه الحركة البطيئة. اسمع اقول يلا خلينا نسوي الحركة البطيئة. انت كذا تنزل شوي شوي وهذا ثابت وهذا يقلب السهم شوي شوي. okay عرفت slow motion. ها ما دام slow motion ما انت مالك حاجة الحين. يلا مشكلة. وخر يا اخي ترى عفست ام شعري. الله اكبر نظيف. دقيقة. احمد سعود. طب وخر. ارمي العرنا. اقعد ارمي. اقعد خليه يرميك. اقعد بسرعة. حط اللي فوق راس. ارمي. ايوه خليه يلف كذا. ولد الحمد لله slow motion. الحمد لله slow motion. ما مات ولا جلس. لما slow motion كان في عقله. دقيقة تعرف حركة السهم من الخلف؟ وش هي؟ ايوه خلاص بوستر. لا يلا ترى ثبتت بس. الله عليك يا ابو ورده، الله عليك. ما قشرت شيء يا اخي نبي. ما شاء الله كيف شبت النار يا احمد؟ كيف سويت؟ يا اخي بيلعب دون صغار. طيب لازم نشوف الصغير. تعال وين صالح؟ وين راح؟ ليش؟ وش ذا رمح؟ هنا. يا شباب الصلاة الآن بعد ما أذن بادروا للصلاة قبل الوقت. الله يجزاك خير. اي والله الحين بروح انا بس بشب النار. بسم الله الذي لا يضر. يا اخي نبي. كبيرين مدري تكون خلاص سمع نبغى حق ذي. ها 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 يا ولد شبتنا ذي ابو سعيد اوراق واكواب. انا في مكاني ان حد تجرى ولا جاف عطني خبر انزل له. ابدا لا لا مبارزه. الله يا شيخ تنزل عن مبارزه. انت شو اسمك؟ انت شو اسمك؟ الشيخ مدحت. انت شو اسمك بالعربي كذا في والله تو قلنا بسم الله. شو اسمك بالتاريخي؟ شو اسمك بالتاريخي؟ صرش الله يرحم والديك. عطني اسمك التاريخي. شو اسمك؟ حنظلة. حنظلة يمشي يا الربع ولا فيه؟ صالح بن حنظلة. حنظلة يمشي؟ لا ما يصلح. لا ما يصلح. انت سالم. انا جسام. لا نبغى اسماء جاهلية. انا كليب. انا لا انا شو اسمه؟ كليب هذا الدرع حقك ابو جهل. كليب يلا نصير سالم. الدرع فك المسبحه ما يحتاج مراجل. اقول قصيدة في لا ما يحتاج. امسك الشيخ ما ها؟ الشيخ ما يمسك بسرعة. لا انا اللي عيت الا بالمبارزه. ايش ذا؟ كيف تشوف؟ عمرك حق الروح عرفت هذاك. ثبتها بهذا اللي قدام. عط الحركة ذي. لا انا ما خلا كذا انا بمسكه معك يلا روح. يلا 1 2 3 عطونا هات الزير. فين دقيقة؟ وين احمد سعد؟ وين اللي بيبارزني؟ سعد وليد. شنو الله ما اعرف. ما يحتاج اي احد خلاص يا اخي تعطوني اكبر حتى ذا ما هو ضام معي ترى. بدت ترى. يلا طال عمرك نبدا صدق من هنا امسك السيف. إيه. والله خلاص ابدا خلاص يلا كله سيف. يلا سولو. فواز. لا يلا خش. راح خش. تحفيز. هذا مزمار حجازي يا طيب. تحفيز. ترقص طال عمرك. ايوه والله. عليك به عليك به. والله قالها ربي لا اصدح عنك. والله انتبه يا فله، خلك برا شوية شوية. انا مو فله، شوية برا برا. والله اسمع، والله شو ماني منتبه. اطلع لي هنا بعد لا اطلع لي ارض المعركة في النص. الى ارض المعركة، ارض المعركة في النص. انا ابتعد احسن. سوف اجعل ارض المعركة تضحك عليك. خلني اشوف. هيا ها عطى حركة، عطى حركة. لقد والله من تحت تحت. لقد توقعت على موتك. توقعت. لقد استعجلت معي. لقد قطعت يدك. تعال تعال شوف. ارمها. شوف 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 ارمها. شوف شوف سوي ما احنا منتبهين. مسوي خدعتها. لا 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 كذا غش كذا غش كذا غش. لا خل الحرب قطعه. بس مو للدرجة ذي. يلا اخر واحدة، اخر واحدة. اصبر. حركة المروحة. يلا يلا. لا تطيح على راسك. الله يحفظك. انزل. شو كبير يا عمري ومبارزاها ويا فواز. ايش دخل رؤوف خليف؟ ايش دخله؟ سلام. يلا يلا يلا.